اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين.